يابا السلام عليكم، شي اكيد المتحدث المتكلم من رافع ماي سريبة مدينة بعد قلب المعروفون صوتي. يوم كان هالفرخ كان كنت المدينة يتلزق بيه قدام التصوير ويتلزق بيه دزة خاص، قلت له ايش رايد؟ اباقة قدام التصوير هذا يتلزق بيه الولد. هذا حسابي. المهم تسق بي هذا ابن الطيز، هذا حسابي يا بعد قلبي. هذا باو جاكوتش يا بعد قلبي. اللوجو مال عاشق السي اي، حاط حتى العبارات، اللوجو مال عاشق، حاط العبارة مال عاشق السي اي ولد الطيازة. فالمهم هجي حاط هاي من صورة المدينة خماط. أول ما طب قلت له ايش رايد؟ ليش دزيت الطلب؟ قال انا اخوي سربوته. قلت له لا تتلزق ايش رايد؟ قال حجي ايش بيك، احنا اخوان، لا تخلي مشوار فرقة، لا تخلي مشوار فرقتي يخربوني. قلت له ما حد يخربني. وكادو هنا. قلت له شعري كادو حكيم التحكيم حق الله وعاشق ظفر الولد. نزلت خضوع حكمت اني العاشق وكادو، عاشق الولد ظفر، هذا يا وي كايدو الولد بطل كايدو. حجد له خضوع حق الله، بس ردنا ننزل خضوع على كايدو الطيز. اريد ان اسوي له خضوع باطل، حبه خضوع باطل مشمور. حج خضوع باطل صعد صيت بابا، حج خضوع باطل صعد صيت. شوفوا انا عبال الناس خضوعات حق الله، بس انا جوكر، يعني اللي يشمل خضوع باطل جوكر. قال ايه، قلت له اني احسبه مو جوكر، قلت له تروح تنزل عليه خضوع باطل، قال راح امسحه. نزل عليه خضوع باطل هو عاشق، واذا ما مسحته انا ابقى جوكر. قلت له اذا مسحته، قال كفو اخوي شفت لواقي، بس بعد ريشي بعد راي شي. قال حجي ما راي شي، احنا اخوان، شلون تنشر مقاطع مال عاشق ودنا طلع شدات؟ هي مسحة اي حجي. قل لك عباس عليك عاشق، انت دزيته على شدات. عاشق جاني قال لي اريد شدات، قلت له يا حجي جز لك هذا المقطع نشرته. واسمع اسمع، قايل له روح السربون، قال هي اي عبوي مو شاكوش يستحي. ذاك يوم نزلت عليه مقطع ما تاب ودز له عاشق، وهسه حجاب كلمته قبل لا يحضرني. حبي ما عندنا ثقة بس بيك حجي، دزيت لك هواي. إذا بيت بنت اللي بالحافظة عاشت إيدك وإيدك تريد بعد، لا حد صار أنا واي مراتك تسن باكر صالحك أنت وعاشق. قلت له عاشق مو صالحة ليش؟ قلت له أحسن. قال بعدين حجي المهم أنا عاشق إخوانك وكادو فرقته أبو شوارب الطياز خارطين جواي، مطفرهم حجي إحنا سباع، مطفرهم حجي إحنا سباع. حكى عليه من على فرقة أبو شوارب، وأنا كسع قل له جماعة هذول، وحكى على كايدو السي. قلت له حجي إيش قال حجي بيناتنا إحنا، حجي بيناتنا إحنا ما بيناتنا شدات، شنو تروح الكايدو التلميذ تقول لي؟ قلت له حجي المهم محتاج شي. قال حجي تروح ترى شدات طلبت بابا، حجي ترى شدات طلبت ما نيجت، احنا اخوان. يعني هو يقول لك انا طلب الشدات بس ما نيجت، لو تنيج احسن لك. لا عاد حجي باكر صالحك انت وعاشق، خذ راحتك. قلت له ان شاء الله. وحجي ترى شدات طلبت ما نيجت، احنا اخوان. هاي بابا هاي قدامكم، قدام التصوير يتلزق لي. حجي احنا بيناتنا ما بيناتنا شدات، شنو تروح الكايدو التلميذ؟ انا حكي على فرقة. حجي المهم انا عاشق اخوانك وعوف كايد وفرقة ابو شوارب، كايد وفرقة ابو شوارب، طياز خرطين جواي مطفرهم حجي احنا بساعة مطفرهم بالخضوعات الباطلة. المهم قدام التصوير. قدام التصوير يا بعد قلبي. هاي حجي خضوع باطل قدامكم. عباس حجي خضوع باطل صع الصيت شلون انا عبال الناس خضوعات حق الله، عبال الناس خضوعات حق الله. وهذا حساب الولد ناشر هذا اللوجو مال عاشق، ناشر ذن ناشرن جاكوش المدينة. وش اقول لك نياش اختك وتاج راسك، وعيدها مرة ثانية، نياش اختك وتاج راسك فرقة ابو شوارب، تمام لو جماعة ما ادري وش، ونياش اختك وصقيار كل سنك، ها كايد السي اي ويصعد تاج على امهاتكم طكشلة. هاي العيون كايد السي اي، لا حولك لا، يلا لا ابن الطيز، يلا تشيك تشاو. شوفوا شاكوش وعاشق الطيازي، تلزقون يدزوا له خاصات ويحجون بلسانهم ويقولون احنا كنا نطلب منك شدات. يلا تشيك تشاو لعيون كاد السي اي، يلا تشيك تشاو.